السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ مروان جوج واقتراح جديد. اول حاجه نبارك لكم هذا الشهر الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه، وتباركوا ان شاء الله وتعيدوا ان شاء الله مع احبابكم وعائلتكم بخير. اليوم ان العيد هذا لابد لنا حلوه فيه نقدموها لعائلتنا والضياف ان شاء الله اللي جاو عندنا. جبت لكم واحد الاقتراح بسيط وكيجي لذيذ في المذاق، بزاف لذيذ، وفي المنظر كيجي رائع، واحد المنظر فيه راقي وزوين بزاف. وهو صابلي. غادي نبداو باول حاجه غنديروا المقادير هما الاولين. المهم فيه هو اللي بغيت نقول لكم البنات هي ان بالنسبه للصابلي باش ينجح لينا وخاصه المبتدئات نتبعوا نحطوا المقادير يكونوا مضبوطين ونخدموا بدقه باش ينجح لينا صابلي يكون ناجح 100%. اول حاجه كيت لكم دابا المقادير غنبداوهم. عندنا اول حاجه هي زبده نباتيه او حيوانيه اللي عندكم، اللي متوفر عندكم غتخدموا به. عندنا 250 غرام ديال الزبده على درجه حراره المطبخ. عندنا الطحين على حسب الخليط. عندي 2 بيضات، نص كاس ديال زيت المائده، كاس ديال سكر كلاصي. عندي خماره وحده ورحت لافاني ولافاني عاديه، هذه كنحيدو بها غير الريحه ديال البيض. اما النسمه اللي بغينا نسمه هي الروح ديال لافاني. وعندي هنا 2 معالق ديال الكوك محمر. عندي 2 معالق كبار هما باش غنسمو هاد الصابلي كيجيبو بنين. دابا غادي نبداو نخلطو. اول حاجه غادي نخلطو السكر مع الزبده. النصيحه الاولى هي هذه بالنسبه للصابلي، ضروري اننا نخلطو مزيان السكر مع الزبده حتى كيذوب مزيان داك السكر، مابقاش كنحسو به في الزبده كيندمج معها مزيان. هنا كنضيفو العناصر الاخرى، ماشي مهم هاد العناصر الاخرى نضيفوها متابعه، اللي مهم هو ان السكر خصنا نخلطوه مزيان حتى كيذوب. انا غنخدم بالطرب الكهربائي، ممكن انك تخدمي بالطرب اليدوي ولا هي بيديك، تخدميه بيديك مزيان حتى يذوب ما يبقاش كاع باين، كتحسي به بيديك انه ما بقاش. يعني تضيفي المقادير الاخرى متابعه ماشي ضروريه، المهم تتخلط، المهم هو السكر يذوب. اللي نضيفو الزيت، نضيفو البيض والعناصر الاخرى. بعد ما خلطت كاع العناصر داب لي السكر وزدت العناصر الاخرى. دابا ضفت الكوك 2 معالق كبار. نديت الكوك محمر، ردوا ليه البال في التحمر انه دغيا كيتحرق. غادي نضيف الخماره اللي عندي، وغادي نبدا كنضيف الطحين شويه بشويه وانا كنخلط. هنا في هذه المرحله كذلك كنخلطوه بصبعنا، العجينه ما نجمعوهاش ما ندلكوهاش، غنبقى كنخلطوه بطرف الاصابع شويه بشويه حتى كتجمع لينا العجين. تقريبا عندي 600 حتى 650 غرام تاع الطحين اللي كنديرو فيها. نبقاو بهذه الطريقه بشويه بشويه. ضروري اننا ما ندلكوش العجينه، ما نجمعوهاش بالدليك، تنجمعها غير بطرف الاصابع حتى كتجمع. المهم هو ان العجينه ما تكونش قزحه بزاف، ما تكونش مطلوقه. ضروري انها تكون المهم القياس اللي نتحكموا فيها ملي نبغيو نخدموا بها. صافي دابا بعد ما جمعتها نديرها في الفيلم الغذائي وندخلها الثلاجه تقريبا ساعه باش تكون سهله. ملي نبغيو نشكلوها دابا الحال سخون والزبده خصها تكون في دوز واحد الوقت في الثلاجه اللي نخدموا بها. من بعد ما كدوز ساعه ندخلوها ساعه في الثلاجه، خديتها ناخذ شويه بشويه ونسرحتها بين درت 2 اوراق ديال الطبخ ودرت في وسطهم العجينه وسرحتها. وغادي نبدا كنطبع فيها. انني اخترت هذا الشكل ديال هاد الطبع، ممكن انكم تختاروا الشكل اللي عندكم في الدار اللي كتفضلوا ولا اللي متواجد عندكم في البيت تخدموا به، دائري مربع، المهم اللي متواجد عندكم ولا كفضلتوه هو ديروه، ماشي ضروري هذا. صافي غادي نطبعها. انا ما بغيتش نلاقي هاد الصابلي راه كي لاحظتوا درت فيه خماره وحده، بغيتو يجي شويه منفوخ، ما بغيتوش رقيق، انني ما غاديش نلاقيه. هانتوما شفتوا السمك ديالو اللي كيخليتو، ودرت فيه خماره وحده. بالنسبه لي بغات تلاقي يدير وحده ملصقه مع الاخرى،
دير نص معلقه ديال الخميره، وفي التسلاح هكا تسرحو يكون رقيق. صافي كنبقى نخدعها على هاد الطريقه، كنسرح العجين وكنطبعها حتى كنكمل الكميه كاع اللي عندي العجينه، وكندير في الفران على 180 درجه تقريبا مده 20 دقيقه حتى كيطيب، 25 حتى كيطيب صابري وكيتحمر، وكنجبدوه. والعجينه اللي شاطت كنجمعوها غير هكا سميتو، ما كندلكوهاش ونردوها للثلاجه ونجبدو الاخرى نخدمو بها حتى كنكملو الكميه اللي عندنا. المهم ضروري ان العجينه ما تكونش قاصحه بزاف، ما تكونش مطلوقه، الشكل اللي يكون نخدمو به ما يتحكموا فيه ملي يكونوا كنسرحو. صافي غنبقى هكا قلت لكم تنكمل الكميه اللي عندي ديال العجينه كلها ونديرها في الفران وندوزو باش نشوفوا الطريقه ديال المقادير باش بينا نزينو هاد الصابلي وكي غادي نحضروا التزيين ديالو. نتوما انا بغيت يكون السمك ديالو غليظ، انا غندير غير التزيين كل واحد صابلي بوحدها، ما غاديش نلصقهم. داكشي علاش خليته هكاك غليظ شويه. بالنسبه للتزيين خديت مقله درتها فوق النار مهيله وغادي نحمر فيها الكوك. عندي 200 غرام ديال الكوك، غنديرها حتى تحمر في هذه المقله وردوا لها البال باش ما تحرق دغيا الكوك يتحمر. وغنضيف عليها سكر سنيده والشوكولاته غبره باقي سخونه، نضيف عليها سنيده والشوكولاته غبره باش يشد داك الكوك، يشد فيه داك اللون ديال الشوكولاته والسكر سنيده. عندي 2 معالق ديال السكر سنيده ومعلقه ديال الشوكولاته غبره. الشوكولاته خصو يكون اللون مفتوح ديالو، مفتوح. هاد الشوكولاته اللي كيكون لون مفتوح ولا ديال الشوكولاته اللي كيديروا الاطفال في الحليب ممكن حتى هو يستعملوه. عندي معلقه كبيره غنخلطهم وندلكهم مزيان. هنا غادي نبداو التزيين ديال الصابلي ديالنا بعد ما كيبرد. طاب دابا غادي خليته كيبرد شويه، ندلكو مزيان هذاك الكوك هو الشوكولاته يكون الكوك باقي سخون. ها هو شفتو ملي دلكتو حصلت عليه على هذا الشكل هكا اللون ديالو. الصابلي بعد ما طاب نتوما كي كتلاحظوا كي جا بقى في الحجم ديالو، ما تغيرش ليه الحجم، ما عواج ما حتى حاجه، بقى هو غادي نزينو ندهنو بهذا الحليب كراميل، حليب مركز محلى كراميليزي، وغادي نفندو في الكوك اللي صوبت هو والشوكولاته غبره. غناخد صابلي غادي ندهنها مزيان كلها من التحت ومن الفوق والجناب كلها، ندهنها مزيان بالكراميل ونفندها في هذاك الكوك. على الطريقه نتوما تبعوا هي المراحل وغادي تصاوبوا زعما صابلي يكون زوين في المذاق بزاف بنين، والشكل ديالو كيكون واحد الشكل اللي ممتاز. انتما في اخر الفيديو غادي يبان لكم الشكل ديالو زعما كيكون راقي بزاف وزوين. ندهنها مزيان كلها نفندها مزيان بهذاك الكوك والشوكولاته، الكراميل مع داك الكوك والشوكولاته يعطي واحد البنه غزاله. ممكن انكم تعوضوا الكراميل بالمربى، تدهنوا الصابلي بالمربى وتفندوه في نفس الشيء في الشوكولاته هذاك في الكوك والشوكولاته بحال لما كتفضلوش الكراميل ممكن ديروا المربى. صافي بهذه الطريقه كنبرك عليها شويه باش يثبت لينا مزيان الكوك. تنبقى هكا حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي ديال الصابلي. هاني ندوزو التزيين النهائي. باقي التزيين اللي غنديرو من الفوق هو اللي كيبدل الشكل ديال الصابلي وكيعطي واحد المنظر اللي غزال. هانتوما الشكل اللي كيكون ديال الصابلي من بعد ما كنفندوه في هذاك الكوك، شكله هكا كيكون. هانتوما شفتوا كيجي واحد الصابلي بنين وغزال. وانتما الطريقه راه ساهله، غير شويه ديال سميتو غتصاوب واحد الصابلي يكون رائع بزاف. بالنسبه للتزيين النهائي خديت انا شوكولاط اسود، شوكولاط الكحل، ذوبته ودرته في هاد الطوابع هادو اللي كاينين دابا في الاسواق على شكل ريشه. عندي خديت انا هذا الشكل ريشه
كنت خدم في عيد الفطر، درت واحد صابلي فكاينيش في القناة واحد الطابع اخر، شكل اخر. هذا عجبتني هاد الريشه وفضلت ندير بها. خديت الشوكولاط ودرتو تمايا في هذيك الطابع ودرتو حتى جمد، وحيدتو كيتحيد منها بسهوله، ودهنتو بالملمع الغذائي على هذا الشكل اللون النحاسي. عطانا هاد الريشه هكا دايره، ثم شكلها كيكون تكون زوينه في اللون وفي المنظر ديالها زوين. هي هاد الريشه غادي نلصقوها فوق هداك الصابلي دائما بالكراميل. ناخد صابلي ندهنها من التحت ونلصقها فوق هذاك صابلي، فوق ندهن عفوا ناخد كراميل ندهنها ونلصقها فوق هذاك صابلي. كنحصلوا واحد المنظر زوين بزاف. هانتوما على هاد الطريقه صافي، وهو صابلي ديالنا موجود، الشكل ديالو ممتاز رائع. والمذاق تصاوبوا ان شاء الله وتجربوه، غادي تردوا ليا في التعاليق كي جاكم ان شاء الله. داك اللون اللي المهم اللون الغذائي، الملون الغذائي كتختاروا اللي بغيتو. الشكل ديال الاقتراح ديالنا ها هو شكل نهائي، شفتوا كي قدمته على الطريقه كي كيبان لكم تيجي واحد الصابلي راقي بزاف ورائع في المنظر، والمذاق لذيذ بزاف. الكوكو والشوكولاط والكراميل كيتجانسوا كيعطينا واحد الصابلي رائع وبنين. كنتمنى هاد الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا ان شاء الله وتقدموا لحبابكم ان شاء الله في هذا العيد. ولا عجبكم الفيديو كذلك شاركوه مع احبابكم، بارطاجيوه مع احبابكم اصدقائكم. ما بقى لي دابا الا ندعكم. وقبل ما ندعكم نشكركم بزاف على التعاليق ديالكم، نشكركم بزاف ان التعاليق عجبتني بزاف، وتفاعلكم مع القناه ومع الفيديوهات اللي كنحط، كنشكركم بزاف. وبقى دابا نقول لكم شكرا على المتابعه، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.